اليوم احنا بكربلاء المقدسة، تحديدا بحديقة الفردوس. راح تلقون بهذا المكان بحيرة مخصصة لصيد الأسماك، والصيدة تقدر تروح تشويه. بالإضافة إلى ملاعب كرة قدم، راح تلقون هناك أحلى قعدة خاصة لكل عائلة، مجموعة أكواخ، كل كوخ قدامه حديقة، بداخل كل كوخ أكو سنكك، طباخك، حمامك الخاص. وهاي الحديقة تخيل كلها إلك ولعائلتك. واكيد بكل مكان راح تشوف اكو العاب للاطفال، طلع الطفل اللي بداخلك. واكيد ما ننسى الشلال اللي يصب البحيرة، وتقدر تصعد فوق والمنظر خرافي. طبعا تقدر تتنقل عن طريق سيارات الشحن، خل اسوق اني، واذا ما يخليك تسوق تقدر تركب بالحصان اطلع، او تأجر دراجات شحن، بايسكلات. منا اكو حديقتين، حديقة الزهور وحديقة الطيور، وتقدر تركب قارب بالبحيرة وتستمتع بالأجواء، بالإضافة إلى ساحة ركوب الخيل. طبعا المكان من تنفيذ العتبة العباسية المقدسة.